مرحبا أهلا وسهلا معكم بارك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لتتوصلوا بالجديد. إذا في الفيديو اللي كانت سابقة شفنا فيها المضاعفة ديال الدي ان أو لا ريبليكاسيون ديال الدي ان. دابا في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا ترانسكريبسيون أو ما يسمى بعملية النسخ أو إنتاج ال ARN لا ARN ميساج. إذا لا ترانسكريبسيون شنو هي؟ Alors les ARN sont synthétisés à partir de segments bien définis de l'ADN. Ce sont des unités de transcription ou des gènes. Chaque unité de transcription présente un site promoteur et un site de terminaison que les enzymes de transcription appelées ARN polymérase ARN reconnaissante. إذا ال ARN كيتنتج انطلاقا من بعض des segments bien définis. إذا بعض الأجزاء ديال ال ADN كيتسموا les gènes. إذا أو المورثة. Ce sont les unités de transcription ou les gènes. Chaque unité de transcription présente un site promoteur. كل unité فيها واحد البروموتور. إذا كل جين عنده بروموتور. إذا كل جين عنده بروموتور. Alors le site promoteur de transcription. إذا كل جين نعطيكم نشرح لكم هنايا. إذا كل جين باش ندير ترانسكريبسيون ديال واحد الدي ان أنا عندي واحد لو جين عنده هنايا واحد لابارتي هادي كتسمى البروموتور. عندي هاد لابارتي هادي هي لابارتي اللي غندير ليها الترانسكريبسيون، وعندي هاد لابارتي هادي هي فاش كتسالى الترانسكريبسيون كتسمى بالتيرميناتور. يعني هذا بروموتور، هنايا لا ريجيون ترانسكريت اللي بغينا نديرها ترانسكريت، وهنايا التيرميناتور البلاصه اللي غتسالي فيها لا ترانسكريبسيون. اذا لو جين مورثه عندها البلاصه فاش كتبدا وعندها البلاصه فاش كتقادا. Alors la transcription comme l'ADN est bicaténaire selon les règles qui s'expriment pour la synthèse d'un ARN, l'un ou l'autre brin de l'ADN constituera le brin codon. إذا باش نديرو ترانسكريبسيون كيكون عندي واحد لو بغان كيتسمى لو بغان كودون والآخر كيتسمى لو بغان أونتي كودون. Alors la transcription chez les eucaryotes se fait sur l'ADN nucléosomique de l'euchromatine. إذا كدار في لو chromatine. L'hétérochromatine présente un ADN muet non transcrit. إذا l'hétérochromatine ما كتوقعش عليه transcription. Alors le site promoteur de la transcription. Aussi bien chez les prokaryotes que chez les eucaryotes, on a pu localiser et déchiffrer un site promoteur de la transcription. Chez la boîte data est un autre promoteur situé en amont de la boîte data. إذا لو سيت دو بروموتور دو ترانسكريبسيون. إذا لا ترانسكريبسيون كتبدا عندي من واحد لو سيت، قبل من داك لو سيت كتكون عندي واحد لا بواط كتسمى لا بواط داتا. يعني مثلا إلا كان عندي مثلا هنايا لا تي ان ديالي اللي بغيت ندير ليه ترانسكريبسيون، مثلا عفوا إلا كان عندي هاد لا تي ان هذا بغيت ندير ليه ترانسكريبسيون، إذا إلا كان هذا هو الديبار ديال ولا لو سيت دينيسياسيون دو لا ترانسكريبسيون اي، بطبيعة الحال لا بواط داتا غادي تكون هنايا. إذا هنا غتكون لا بواط داتا. إذا لا بواط داتا كتكون في هاد لا ريجيون، يعني قبل لو سيت دو ترانسكريبسيون كنقولو اون امون دو سيت دو ترانسكريبسيون. هذاك قبل لو سيت دو ترانسكريبسيون. ولو سيت الا كاين شي حاجه شي سيت لقدام كنقولو اون افال. اذا هادو دي تيرم غادي تشوفوها من بعد اون امون اون افال. الا كان عندي اون امون اذا عندي لو سيت لا بواط داتا، لا بواط داتا تتكون عندي اون امون دو سيت دو ترانسكريبسيون، يعني قبل لو سيت دو ترانسكريبسيون. بطبيعه الحال الا كان عندي لو سونس دو ترانسكريبسيون هو هذا، لا بواط داتا كتكون هنايا قبل لو سيت دو ترانسكريبسيون اللي هو اي. الوغ chez les prokaryotes que chez les eucaryotes, on a pu localiser et déchiffrer un site promoteur. إذا عند les prokaryotes كان عندهم واحد لو سيت سميتو لو سيت بروموتور. إذا البروموتور ديما كتبدا الترانسكريبسيون من واحد السيت سميتو البروموتور. إذا شنو هو البروموتور؟ سي لا بواط داتا est un autre promoteur situé en amont de la boîte data. اللي كاين واحد البروموتور إذا عندي chez les prokaryotes les agents de polymérisation. Alors un seul type d'ARN polymérase. إذا اللي كيدير عندي واحد اللي كيدير ليا الترانسكريبسيون هو واحد الانزيم سميتو ARN بوليميراز. إذا في لا دي ان شفنا ADN بوليميراز، هنا في لا RN عندي ARN بوليميراز. الوغ لا RN بوليميراز بليس دي فاكتور. لا RN بوليميراز كيزيدو دي فاكتور كيعاونو هاد لا RN بوليميراز. إذا كان عندي ان فاكتور دينيسياسيون كي سي اسوسي اون امون دو لا سانتيز دو لا RN. إذا تا هما تيكونو قبل اون امون دو لا سانتيز دو لا RN. Alors les eucaryotes, on a quatre types
d'ARN polymérase. عندنا 4 les types ديال les ARN polymérase sont reconnus ayant chacun une fonction et un site déterminé d'action. Alors عندنا 3 ARN polymérase nucléaires. إذا عندنا l'ARN polymérase 1, l'ARN polymérase 2, l'ARN polymérase 3. l'ARN polymérase 1 كيكون في النيكليول كيدير لا سانتيز ديال لي ARNR ولا لي ARN ريبوزوميك. l'ARN polymérase 2 كيدير الكروماتين. l'ARN يعني تيدير لينا لا سانتيز ديال لي ARN ميساجي. وكان عندي l'ARN polymérase 3 كيدير l'ARN ريبوزوميك 5S لأن غادي نشوفو S هي unité de sédimentation. هذه unité de sédimentation ديال شكل غادي تشوفوها من بعد. ولا لي ARN دو ترانسفير و لي بتيت ARN. إذا عندي حنا اللي كيهمنا في نظركم هنايا هو اللي كيهمنا هو l'ARN polymérase 2. et alors ARN polymérase mitochondrial حتى هو عنده toutes les ARN mitochondriaux. عنده لا RNM لا RNR لا RNT كلهم كيديرهم لا RN polymérase 1 لأنه بحال لي بروكاريوت. لي بروكاريوت عندهم ان سول تيب تاع RN polymérase. الميتوكوندري بحال لي بروكاريوت بحال لي بروكاريوت عندهم ان سول تيب تاع RN polymérase. لي زوكاريوت عندهم 4 تيب. هو لي زوكاريوت عندهم 4 تيب. لا RN ديال الميتوكوندري كيدير كلشي ولا RN polymérase 1 كيدير الريبوزومات ولا RN polymérase 2 كيدير لي ARN ميساجي ولا RN polymérase 3 كيدير لا RN دو ترانسفير و 5S و لي بتيت دي ARN يعني سمول نيكليير رينا و سمول ريبوزوميك رينا. لا ترانسكريبسيون دي ARNM. إذا لا ترانسكريبسيون ديال لي ARNM لا RN polymérase غوكوني لو سيت بروموتور. إذا كيما العادة باش دار لا ترانسكريبسيون خص لا RN polymérase 1 لا RN polymérase 2 اللي حنا هو لا RN polymérase 2 هو اللي كيعرف لا خصو يعرف هي لو سيت لأنه باش يدير عندي لا دي ان فيه الملايين والملايين ديال النيكليوتيدات. هنا سيت باغي ندير ليه ترانسكريبسيون. اذا اول حاجه باش يدير ترانسكريبسيون باغي يدير ترانسكريبسيون هو لواحد لو جين مثلا لا سانتيز ديال الانسولين ولا سانتيز ديال حاجه. اذا حاجه وحده. اذا هاد لا سانتيز ديال هاد لا ار ان هاد لا ار ان هذا كيختار واحد السيكونس صغيره عندها بروموتور وعندها تيرميناتور. كتبدا في بلاصه وكتسالي في بلاصه. اذا اول حاجه خص لا ار ان بوليميراز يلقى داك لو سيت يعني البروموتور il va se fixer sur le site ce qui entraîne une distorsion localisée et temporaire de la double hélice d'ADN. ثاني حاجه l'ADN polymérase parcourt le brin d'ADN codon dans le sens 3' vers 5' jusqu'au site d'initiation de la transcription. À ce niveau commence l'assemblage dans la direction 5' vers 3' des premiers ribonucléotides complémentaires de désoxyribonucléotides au brin codon. إذا ملي كيتفيكسا لا ار ان بوليميراز ثاني حاجه كيديرها لا ار ان بوليميراز هي انه كيدير لا ترانسكريبسيون. كيبدا في لا ترانسكريبسيون من 5' من 3' في جهه 5'. إذا حسب l'ordre de complémentarité. ان فراغمون ابريد ADN بران كودون ARN. إذا من بعد كيكون عندي واحد الفراغمون اللي هو ابريد. لأن شنو هي ابريد؟ يعني كيكون عندي واحد لا ADN وواحد لو بران ARN بحال هكا هو. عندي لا ADN وعندي لا RN. الوغ ADN وعندي لا RN كيدير لا سانتيز. إذا هو لا RN يسانتيتيزي. إذا كتكون عندي هنا لا سانتيز ديال لا RN. إذا هنا كيكون عندي واحد ليبريد عندي لا RN مع لا ADN. الوغ يعني هاجين تيكون فيه بجوج. Alors un fragment hybride هو le brin codon ARNM est formé de façon temporaire puis la RNM encore d'élongation se détache du brin d'ADN matrice. من بعد ملي كيتقاد لا RN لا RN داك لا ADN و لا RN كيتفارقوا. Notez bien le premier codon au triplet de ribonucléotide هو AUG. نعقلوا على هذه مهمة AUG. باش دار لا ترانسكريبسيون كتبدا من AUG. AUG هو لو بروميي كودون فاش كتبدا لا ترانسكريبسيون. وهاد AUG كيعطينا واحد لاسيد اميني راه غادي نشوفوه من بعد في الطابلو ديال لي زاسيد اميني. Alors code initiateur de la traduction de la RNM en protéine. Alors كيفاش كيدار هاد الميكانيزم هذا؟ tout simplement le mécanisme de transmission de la transcription. إذا باش دار لا ترانسكريبسيون
إذا عندنا لا دي ان بوليميراز هو اللي مثل عندكم هنايا بالخضر، عندي لو بغان نون ترانسكري وعندي لو بغان ترانسكري. إذا في لو بغان ترانسكري كان عندي لا دي ان لا ار ان بوليميراز كتبدا لا ترانسكريبسيون من 5 بريم ل 3 بريم في لو بغان ترانسكري. Alors لو بغان ترانسكري de 5 بريم vers 3 بريم كدير لا ترانسكريبسيون. La RN néosynthétisée. 3 prime vers 5 prime. Alors, la structure de terminateur, هي إذا عندي la boucle وعندي le C et G عندي la répétition ديال I. إذا هادي I. شنو هي هاد بولي I ولا هاد لا بوكل. إذا هادي في التيرميناتور. إذا التيرميناتور هادشي هذا ما غاديش تفهموه مزيان. إذا شنو هو التيرميناتور؟ إذا هذا كتسمى التيرميناتور ولا كتسمى لا بوكل شوفوشونت. شنو هي هاد لا بوكل شوفوشونت ولا هاد التيرميناتور ولا هاد بولي اي؟ هاد لا دي ان اش ملي كتوقع الترانسكريبسيون هنا ملي كتوقع المضاعفه ديال لا دي ان عفوا ملي كتكون الانتاج ديال لا ار ان. اذا انا كنفضل نستعمل دي الشيما ديالي. اذا عندي لا دي ان، هاد لا دي ان فيه جوج ديال لي بغا. باش دار لا ترانسكريبسيون خصنا ان سول بغا ماشي جوج. هاد لو بغا اللي كنديرو ليه ترانسكريبسيون كيتسمى لو بغا ترانسكري. اذا ها هو هذا هو لو بغا ترانسكري. اذا هاد لو بغا ترانسكري كتبدا الترانسكريبسيون من 3 بريم في اتجاه 5 بريم. يعني الترانسكريبسيون كيجي لا دي ان لا ار ان بوليميراز. اذا عقلوا في لا دي ان بوليميراز قلنا كاينه لامورس، لا ار ان بوليميراز ما هضرناش على لامورس. اذا هذه برمي اللي فاهم هذا برمي اهم حاجه. اذا او نيفو دو لا ترانسكريبسيون ان لا ار ان بوليميراز نيسيسيت با d'amorce. La RN polymérase ne nécessite pas d'amorce. l'ADN polymérase nécessite l'amorce. إذا هنايا لا ترانسكريبسيون هي عملية النسخ. إذا عندي لي باز مثلا هنايا عندي من 5 بريم في اتجاه 3 بريم. إذا غادي دير لا ترانسكريبسيون من 3 بريم في اتجاه 5 بريم. إذا غدير لا ترانسكريبسيون في هذا الاتجاه هذا مضاعف. إذا لا ترانسكريبسيون هذا لا ار ان ميساجي. هاد لا ار ان ميساجي شنو قلنا قبل هاد لو سيت دو ترانسكريبسيون كاين عندي واحد لو سيت. شنو سميناه لو سيت قبل لو سيت دينيسياسيون. قلنا سميناه البروموتور. وقلنا بان هذا البروموتور شنو هو لا بواط داتا. اذا عندي هنايا لا بواط داتا. هاد لا بواط داتا من بعد لا بواط داتا كتبدا لا ترانسكريبسيون. باش كتبدا لا ترانسكريبسيون قلنا كتبدا من واحد لا سيكونس نيكليوتيديك اللي هي ا او جي. اذا عندي هنايا ا او جي. اذا كيبدا عندي لا ار ان ميساجي. لا ار ان ميساجي هو هذا اللي تسانتيزا بالاحمر سميتو ا ار ان ام. اذا ا ار ان ام. اذا هاد لا ار ان ام كتبدا لا سانتيز ديالو. غادي تسولني غتقول لي ايوا هو بدا في ا اي جي ملي كيبغي يسالي كيفاش كيسالي. اذا باش كيبغي يسالي لا ار ان شنو كيلقى ملي كتبدا تسالي الترانسكريبسيون. هنايا كتكون في لا دي ان كاينه واحد لا ريجيون كتسمى لا ريجيون بولي ا. لا ريجيون بولي ا هنا كاينه واحد لا ريجيون هنايا ديال لا دي ان شنو فيها غير ا. لا دينين حدا لا دينين حدا لا دينين ا ا ا ا ا ا ا. اذا هاد لابارتي كلها ديال لا دي ان هنا فيها بولي ا. وهاد لا ريجيون بولي ا كتسمى التيرميناتور. اذا لا ار ان ميساجي ملي كيجي كيدير لا سانتيز في الاول كيجي هنايا كيتلقى ا ا ا. يعني هنا في لا ار ان اش غادي يكون عندي؟ غادي تكون عندي في المقابل ديال ديك ا ا ا ا عفوا. إذا في المقابل ديال ديك ا ا ا اش غادي يكون عندي المقابل ديال ا في لا ار ان ميساجي هو اي. اذا غادي يكون عندي واحد غادي يكون عندي لا سانتيز. اذا هنا غادي تكون عندي اي. اذا هنا غادي تكون لا سانتيز ديال اي واحد لو بغا تيتسمى بولي اي. في لا ار ان ميساجي هاد الشكليه واحد كيتسمى بولي اي. عفوا اذا كتبتهاش مزيان اذا كيتسمى بولي اي. اذا هاد البولي اي هو اللي غيشكل ليا التيرميناتور. اش غيحدث ملي غادي يكون عندي هنا بولي اي واحد لو بغا يعني كيدير ترانسكريبسيون. لا ترانسكريبسيون غاديه ا مع ا مع اي سي مع جي جي مع سي تي مع ا ا مع اي
كيوصل لواحد المرحله كيكون عندي ا. اذا ملي كتكون عندي هذه المرحله هذه ا كيوقع واحد الديزيكيليبر. ملي كيوقع الديزيكيليبر، هاد لا ار ان ميساجي كيتفرق مع لا دي ان وكتسالى لا ترانسكريبسيون. اذا هذا هو التيرميناتور، هو اللي عندكم هنايا في الشيما. اذا التيرميناتور شنو هو التيرميناتور؟ اذا التيرميناتور ها هو هذا التيرميناتور. شنو هو؟ هو فيه واحد لا ريجيون بولي اي، لا ريبيتيسيون ديال اي. يعني في لا دي ان كاين عندي ا. ملي كتكون ديك ا مدوبله تما كتوقع واحد لا ريبتور، لانه لونزيم بحال الا كيدير ايرور كيحبس. اذا هذا تيرميناتور. اذا كدا كدير لا ترانسكريبسيون. اذا قلنا بان لا ترانسكريبسيون في البدايه كدير سولون لا ريغل داباريمو سي مع تي جي مع ا هكذا، حتى كتوصل لواحد البلاصه كتشكل عندي واحد لا بوكل هنايا. الا كانت عندي الا ما تلاقاش ا كتلاقى سي جي. وهاد سي جي اش كدير؟ مع حيت كاين سي جي سي حدا جي سي حدا جي، واحد لا سيكونس سي جي اللي هي معاوده كيوقع ليها لا باغيمو. غير كيوقع لا باغيمو كتقل لا ار ان وكيطيح لا ار ان. يعني هذه بارمي لي تكنيك ديال التيرميناتور. اذا لو تيرميناتور déstabilise les liaisons faibles entre les sous-unités de la RN polymérase et entraîne leur séparation et l'arrêt de la transcription. اذا هكذا كتسالى الترانسكريبسيون. اذا الترانسكريبسيون فيها 3 زيتاب. عندنا بروميير ايتاب هي لينيسياسيون. باش كدير لينيسياسيون كدير اوتوماتيكمون كدير مع بار دي فاكتور. راه ما عندكمش هنا، ما برسطوكمش، حسن نيت ما داروهمش لكم. كاينين دي فاكتور في الاول كيتسموا لي فاكتور، هما اللي كيديروا لينيسياسيون. دوزيام ايتاب هي لي لونغاسيون. شنو هي لي لونغاسيون؟ هي انهم ملي كيجي لا ار ان سولو لا ار ان بوليميراز كيتمشى على حساب لي ريغل دو لاباريمون. ا مع تي، عفوا ا مع اي، تي مع اي، و ا مع اي. اذا في لا دي ان كيكون تي كيدير ليها ا و ا كيدير ليها اي، و سي مع جي، و جي مع بطبيعه الحال جي مع سي. اذا هذه هي الطريقه باش كيخدموا لا ار ان ميساجي. وعلى من بعد ملي كتوقع لا سانتيز ديال لا ار ان ميساجي تو سامبلومون كتوصل التيرميناتور. في التيرميناتور شنو هو التيرميناتور؟ هو كتكون تشكل عندي واحد لا بوكل، يا اما باغ لا ريبيتيسيون ديال واحد لا سيكونس سي جي اللي كتوقع اللي كدير واحد ديستابيليزاسيون، او لا بار واحد التيرميناتور اللي كيتسمى بولي ا في لا دي ان، او لا كيتسمى بولي اي، لا ريبيتيسيون ديال واحد سيكونس اي. كدا كتوقع لا تيرمينيزون ديال لا ترانسكريبسيون. اذا في الحلقه الجايه غادي نشوفوا لا ديفيرونس entre لا ار ان ام دي بروكاريوت ولا ار ان ام ديال لي زوكاريوت.